اي والله يا ابو معمر. سهم المحبة اذا بين الحشايا نبت، من جسمي لو حاولوا بكرين ما ينسحب، من جسمي لو حاولوا بكرين ما ينسحب. وينسون ينسون حبي بعجل بس قلبي ما ينسى حب. اي ينسون حبي بعجل بس قلبي ما ينسى حب. واللي يحب من صدق بل هينا ما ينسحب ابد. عالخد نزل مو دمع، من عيني ما ينسحب. نومت الاشواق بالليل الطويل ونبت، تاعد مواقف قبل بيها الضمير النبت. يا ابو معمر. سهم المحبة اذا بين الحشايا نبت، من جسمي لو حاولوا بكرين ما ينسحب، من جسمي لو حاولوا بكرين ما ينسحب. سمعت يا اخي، سمعت ابو عبد العزيز ايش راح تقول؟ هذا منتهي. خلينا نسمع ايش راح تجاوبوا. هذول وارين اللي قولتها لنا. يابا منتهي وار والله، ماكو منتهي، وكبده ما ظل منه شيء ابدا. خلصان. الله يعينك. الله يسلمك. صح لسانك، تستمر على العرجه ما قصرت. ما عليك زود. يلا.